نكملو التمارين ديالنا. وصلنا دابا خمسة دو روتاسيون سي دو اوتور داكس بيربونديكولير، يعني جداء ديال لي دو ماتريس ديال لي روتاسيون بيربونديكولير متعامدين. يعني غناخد لا ماتريس ديال الاكس دو روتاسيون سي دو في الاكس وغنضربها في سي دو في ايكغيك، يعني اكس متعامد مع ايكغيك، وكذلك غنمشي لايكغيك اكس غنمشي لاكس زد وايكغيك زد. غنبداو بالسي دو في الاكس مضروبه في السي دو في الايكغيك. لا ماتريس ديال الاكس كتكون هنايا بوزيتيف، ايكغيك زد نيجاتيف، هذه باينه ديجا شفناها في لا فيديو السابق. في الايكغيك يكون بوزيتيف اكس وزد نيجاتيف نيجاتيف. ابخي غنحسب هاد الجداء ديال لي ماتريس لا لين في الكولون، هادشي شفناه في الفيديو السابق. دونك غادي تعطيكم هاد لا ماتريس هادي موان زان اللي فيها ان. دونك عندك في الزد بوزيتيف يعني سي دو في الزد. ابري نفس الطريقه بالنسبه للسي دو في ايكغيك، ولا ضربناها في السي دو في اكس غتعطيكم السي دو في زد. يعني كملاحظه اكس روتاسيون سي دو الى في الاكس ولا ضربناه في السي دو في الايكغيك شنو بقات لينا الزد، يعني اوتوماتيكمون غيساوي لك السي دو في الزد. مثلا غنجينا للاخر كاع هادشي ايكغيك والزد اوتوماتيكمون يعطيك الاكس، يعني السي دو في اكس. شي راه باين هنا. السا خمسة قالك لا روتاسيون et la réflexion dans un plan perpendiculaire à l'axe de rotation. يعني روتاسيون قصدو بها اكس، ريفليكسيون بلون. اول شرط نحققو ديك التعامد اللي طالبين منا هو سي ان اكس متعامد مع هاد البلون هذا اللي خدينا اللي هو اكس ايكغيك، وهاد سي ان راه باغاليل او زد. يعني في البلون في الورقه كاين لو بلون اكس ايكغيك ومتعامدين مع هاد لاكس سي ان. لا ماتريس ديال سي ان اكس دو روتاسيون دوغدغ ان اللي هي كوس تيتا سين تيتا زيرو موان سينس تيتا كوس تيتا زيرو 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 ان. لو بلون اكس ايكغيك دونك في الاكس ايكغيك يكونوا بوزيتيف، في زد تكون موان زان. الا حسبنا هاد لي دو ماتريس الجزء ديالهم لالين في لا كولون غيعطيونا هاد لا ماتريس اللي كتفكرنا اس ان باراليل او زد اللي شفنا في الفيديو السابق. دابا غادي ننتقلوا للسؤال السابع. ديتيرميني لو جروب دو سيميتري دو لا موليكول سي 2 اش 2. كيفاش كنديتيرمينيو لو جروب دو سيميتري ديال اي موليكول عطاوها لك؟ حنا عندنا هاد لا موليكول هادي سي 2 اش 2، يعني هاد الكربون مع الكربون كاين واحد لالسين دوبل ليزون، وهذا هيدروجين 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 هيدروجين. شوفوا لا موليكول كيفاش محطوطه وشوفوا الغوبير المعلم. ابري غادي نوريكم كيفاش كنحددوا لو جروب دو سيميتري دو لا موليكول بالنسبه لسي 2 اش 2. عندكم هذا الجدول هذا اللي كبير بزاف ومهم بزاف غينفعكم، يعني كيفاش جبدوا لي جروب دو سيميتري بالنسبه لبزاف ديال لي موليكول. اول حاجه كنبداو بها واش لا موليكول اللي عندنا لينيير. واش هاد لا موليكول لينيير؟ نو ماشي لينيير، ماشي خطيه. هي هذا دونك الا خدينا غير هاد لاسين بوحدو لينيير، ولكن خارجين منه واحد الهيدروجين، دونك غادي نقول نو. هنا كيقولك واش السيميتري الفي، يعني فيه اكس 2 3 4 بحال لي كا ديال التيترايدريك واوكتايدريك. هنا ما عندناش اوكتايدريك و التيترايدريك، دونك غادي نقولو نو. وغنمشيو اكس دو روتاسيون بروبر سي ان. واش عندها شي اكس سي ان؟ واش سي 2 سي 3 سي 4 واش عندها ولا ما عندهاش؟ غنمشيو لا موليكول. كيف كتلاحظوا معايا عندي 3 ديال لي زاكس سي 2. ها لاكس الاول عندي في الزيت هاد لا موليكول هادي، ها انت هاد لاطوم مع هادي كيدوروا لينا بواحد الغوطاسيون دي 2 بي سور 2 على هاد المحور الزيت. وعندنا اللاكس الثاني في الاكس، يعني هو هذا. هاد لا موليكول اللي كاينه لتحت غادي تدور بواحد الغوطاسيون ديال 2 بي سور 2 وهادو غادي يتقلبوا لتحت. عندنا عاوتاني اكس سي 2 في ايكغيك نفس الشيء. هاد لا موليكول هادي حتى هي غادي تدور على هاد لاكس ايكغيك وهادو غيجيو لتحت روتاسيون ديال 2 بي سور 2. يعني عندنا 3 اكس ديال سي 2. كنقول لهم وي عندي اكس سي ان، لقينا 3 ديال لي زاكس سي 2 عندي وي. هنا كيقول لك واش عندك نتايا غير هاد اس ان سول ولا سونتر دانفيرسيون غير بوحدها، يعني ما عندكش شي اكس سي 2 سي 3، حيت كاين اكس بروبر. هذا اكس دو روتاسيون بروبر يعني يقدر يكون سي 1،
يعني دو بي سير دو، يعني هذيك لامولي ما توصل لا سيميتري ديالها تجيب الدورة كاملة. ولكن لا، في الحال حنا عندنا سي دو، عندنا لا سيميتري ديالنا. دونك دابخي غنمشيو لاس ان ولا سونتر دانفيرسيون وحده. لا، ما عندناش غير سونتر دانفيرسيون وحده، عندنا ثلاثه ديال لي زاكس سي دو. عندنا اكس عاوتاني برانسيبال. دائما هاد لي زاكس بروبر خصني ناخذ واحد لاكس برانسيبال اللي هو سي دو. كيبان ليا في لا موليكيل هو هذا اللي جاي نيشان، هو اكس برانسيبال. وعندي جوج ديال لي زاكس سي دو، يعني واحد من هنا في الايكغيك وواحد في الاكس، وهادو كيكونوا متعامدين مع السي دو. يعني هنا احترمنا هاد القاعده هادي. عندي سونتر دانفيرسون ولكن ما عنديش بوحدها، راه كاين 3 ديال لي زاكس سي دو، ودرنا ان سي دو متعامده مع سي ان. وهاد سي ان هذا هو لاكس برانسيبال اللي خدينا هو السي دو. وهاد ان هادي لقينا جوج من السي دو متعامدين مع السي دو. دونك وي. فاش قلت وي نكملو هنا كيقول لك بلون اش، يعني بلون اوريزونتال. الا مشينا لا موليكيل ها هو لاكس برانسيبال بلون اوريزونتال، يعني غيجي افقيا. دونك عندي بلون اوريزونتال. هاد لوكا غادي نديرو دي ان اش، ولكن هاد ان هادي هي دو كتساوي، حيت لقينا الاكس برانسيبال اللي هو سي دو. دونك هي دي دو اش. السؤال الثامن والتاسع، دونك 8 لي سي لي زيليمون دو سيميتري. خصنا نجبدو لي زيليمون دو سيميتري كاملين في هاد الموليكيل. السؤال التاسع، دوني لي ماتريس. يعني بعد ما لقينا لي زيليمون دو سيميتري نحطو لي ماتريس ديالهم. السؤال العاشر قالك دوني لا طابل دو multiplication des opérations de symétrie des groupes. غنديرو واحد طابلو وغادي نوريكم كيفاش غادي تتم العمليه. اول حاجه لي زيليمون دو سيميتري اللي لقينا كاين 3 بلون في اكس ايغريك وفي اكس زد و ايغريك زد، يعني 3 بلون. وكاين 3 اكس سي 2 في اكس و سي 2 في ايغريك و سي 2 في زد. وعندنا ايدونتيتي او، عندنا سونتر دانفيرسيون. لي ماتريس ديال الايدونتيتي او اللي هي 1 0 0 0 1 0 0 0 1. بالنسبه للسي 2 في الاكس، يعني في الاكس غيكون بوزيتيف، هي 1 0 0 0 موان 1 0 0 0 موان 1. سي 2 في ايكغيك، يعني ايكغيك يكون بوزيتيف، يعني موان 1 0 0 0 1 0 0 0 موان 1. سي 2 في زد هي موان 1 0 0 0 موان 1 0 0 0 1. بالنسبه للسونتر دافيرسيون الى ماتريس ديالها هي موان 1 0 0 0 موان 1 0 0 0 موان 1. وبالنسبه للبلون اكس ايكغيك، يعني اكس و ايكغيك يكون بوزيتيف و زد موان 1. ايكغيك و زد يعني غادي يكون اكس نيجاتيف. هادشي ديال لي ماتريس. دونك راه ساهل ديجا تكلمنا عليه. ابري كيفاش كنديرو ديك الطابل دو ملتيبليكاسيون، هادشي كيتحط في ليكزام. لقينا ايدونتيتي، دائما كتكون هاد ايدونتيتي. سونتر ديفيرسيون راه وريتها ليكم، راه كاينه ها هي هنايا وسط. غادي نحط او سي 2 في اكس سي 2 في ايكغيك سي 2 في زد. ايدونتيتي يعني اي عاوتاني لي بلون اكس ايكغيك ايكغيك زد و اكس زد. وهادشي اللي كاين هنا غادي نحطو هنايا. وغندير لا ماتريس ديال الايدونتيتي فوالا ماتريس ديال الايدونتيتي، يعني لا لين في الكولون ونحسب. غتعطيكم 1 0 0 0 1 0 0 0 1 هي كتساوي ايدونتيتي. عاوتاني سي 2 في اكس غادي تضربوها في ايدونتيتي هي سي 2 في الاكس، عاوتاني سي 2 في الاكس غادي تضربوها في سي 2 في الاكس، غتعطيكم ايدونتيتي. ديما اللي بحال كيعطيكم هاد ايدونتيتي. مثلا ناخذ هاد السونتر ديفيرسيون لا ماتريس ديالها هي موان 0 0 0 موان 0 0 0 0 موان 0. فاش غنضربها مثلا غنضربها مثلا في سي 2 في زد. تاخذ لا ماتريس ديال سي 2 في زد ودير الجداد ديال لي ماتريس اللي في الكولون، وداكشي اللي خرج لك غادي تشوفيه واش عندك بلون في الاكس ايغريك واش عندك سي 2 كذا. صافي هاد الطابلو كيبقى ساهل.